السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. من فترة كنت عملت فيديو عن طريقة تثبيت الرومات المعدلة لهواتف سامسونج، وكان من أكتر الحاجات اللي اتسألت عليها في الفيديو ده هي إزاي نرجع للسوفت وير الأصلي أو الروم الرسمي بتاع سامسونج. وزي ما اتكلمنا في الفيديو بتاع الرومات المعدلة عن أساسيات ومبادئ لازم تبقى عارفها قبل ما تثبت روم معدل، هنتكلم في الفيديو ده عن أساسيات ومبادئ لازم تبقى عارفها أثناء تثبيت الروم الرسمي لجهاز سامسونج. أولًا لازم تبقى عارف إنك عشان تثبت الروم الرسمي لازم يبقى معاك جهاز كمبيوتر أو لابتوب. تاني حاجة لازم يبقى معاك كابل بيدعم الداتا، مش هينفع كابل الشحن بس. كل المواقع وكل الناس بتتكلم على إنه يُفضّل يكون الكابل الأصلي بتاع الموبايل، لكن لو مش متوفر الكابل الأصلي ومتوفر كابل جيد في توصيل البيانات هيفي بالغرض. ولازم تحط في حسبانك إن الكابل ده لو سيء عملية تثبيت الروم مش هتتم بشكل جيد أو مش هتتم خالص. لازم قبل التثبيت يكون الموبايل مشحون على الأقل 50% ويفضل 70% وفوق، لأن عملية التثبيت بتاخد وقت طويل جدا. ما ينفعش خلال المرحلة دي الموبايل يراستر أو يفصل. نقطة مهمة كمان لازم تكون عارفها إنك لما بتنزل سوفت وير للموبايل لازم تبقى عارف الموديل بتاعك بالحرف والرقم. ما ينفعش تنزل سوفت وير مختلف، لازم تاخد بالك من الحروف والأرقام بتاعة موديل الموبايل، خاصة أثناء تحميل السوفت وير. لأن أنت لو عملت حاجة غلط أو نزلت سوفت وير مختلف ده هيقضي على الجهاز بتاعك تماما. ومعظم المواقع إن ما كانش كلها ومعظم المطورين إن ما كانش كلهم لما بيتكلموا عن تثبيت سوفت وير سواء معدل أو رسمي بيخلوا مسؤوليتهم تماما عن أي خطأ ناتج عن سوء التثبيت. لازم كمان تبقى عارف إنك لما تنزل السوفت وير بتاع الموبايل تنزل السوفت وير الخاص بالموديل والدولة بتاعتك، لأنك لو نزلت سوفت وير بتاع دولة مختلفة هتلاقي بعض المشاكل الناتجة عن وجود بعض التطبيقات المثبتة مسبقا في السوفت وير. ده غير ان ده ممكن يعمل تعارض مع الشبكة بتاعة الموبايل. النقطة التانية اللي لازم نبقى عارفينها هي انا ليه بثبت الروم الرسمي او برجع للروم الرسمي بتاع سامسونج. في عدة اسباب يخلوك تثبت السوفت وير الرسمي للجهاز. اولهم انك تكون مثبت روم معدل زي ما شرحنا في فيديو قبل كده، ويكون الروم ده فيه مشاكل او ما عجبكش، او انت لسبب او لاخر عايز ترجع للسوفت وير الاصلي بتاع الجهاز. تاني سبب هو إنك تكون مشتري تليفون نازل ليه فترة، وخلال الفترة دي التليفون نزل له أكتر من تحديث رئيسي وفرعي. لأن للأسف أنت لما بتشتري تليفون خصوصا لو التليفون ده ليه سنة أو أكتر، لما بتفتح التليفون من علبته ما بيجيلكش التحديث الأخير، بيجيلك التحديثات بطريقة تراكمية. هيجيلك من أول تحديث نزل له بعد إصدار الجهاز لحد آخر تحديث تراكميا. يعني لو أنت مشتري جهاز نزل من سنتين وخلال السنتين دول نزل له تحديثات، هينزل التحديثات الرئيسية وبعدها التحديثات الفرعية وبعد كده التحديثات الرئيسية الثانية وبعد كده التحديثات الفرعية بترتيب نزولها من الشركة. ودي بتبقى مشكلة لأنها بتستهلك جزء كبير من باقة الإنترنت، ده غير الوقت الطويل اللي هياخده الجهاز في تحديثات أنت في غنى عنها. علشان تتجنب الخطوة دي ممكن تنزل السوفت وير النهائي أو آخر تحديث نزل الجهاز وتثبته من خلال الأودن زي ما هنشرح في الفيديو. ثالث سبب يخلوك تنزل السوفت وير هو ان يكون عندك مشكله في السوفت وير بتاع الموبايل وحاولت تعمل ضبط مصنع او ريست للجهاز والمشكله دي ما اتحلتش، فبتضطر تنزل له السوفت وير كامل. وغالبا المشكله دي لو مشكله سوفت وير هتتحل مع تثبيت السوفت الرسمي. طيب ازاي انزل السوفت وير الرسمي للموبايل او منين؟ تنزيل السوفت وير الرسمي للجهاز بيبقى باكتر من طريقه. أول وأشهر وسيلة تنزل فيها السوفت وير الرسمي لجهاز سامسونج هو موقع سام موبايل. هسيب لك طبعا الرابط بتاع الموقع في صندوق الوصف. هنفتح الموقع وتدخل على الجزء بتاع الفريم وير، وهو ده المكان اللي بتنزل منه السوفت وير بتاع الموبايل. بعد كده هنضغط على داونلود سامسونج فريم وير، هيفتح لنا صفحة البحث بالشكل ده. هنكتب هنا موديل الموبايل، وزي ما قلنا في أول الفيديو لازم تبقى متأكد من موديل الجهاز بتاعك بالحرف، لأن في موديلات متقاربة ومتشابهة جدا وبيبقى الاختلاف في الحرف الأخير مثلا أو في رقم من الأرقام.
مثلا أنا عاوز أنزل سوفت وير لجهاز سامسونج جالاكسي ام 55. بكتب الموديل بالشكل ده اس ام داش ام 55 6، وزي ما احنا شايفين الموقع بيعمل لي اقتراحات لأقرب الموديلات اللي أنا بكتبه. وهناخد بالنا هنا إن الفرق بين الجهازين دول هو الحرف الأخير من الجهاز. في جهاز منهم بينتهي بحرف البي، وجهاز تاني بينتهي بحرف الإي، ودول جهازين مختلفين عن بعض. ما ينفعش تحمل السوفت وير بتاع ده لده. أنا هختار الموديل الأولاني. هنلاقي هنا الموقع كتب لنا اسم الجهاز. بعد كده هنروح على خانة الكانتري. أنا هكتب هنا اي جي واي وهختار ايجيبت، وهنا هنضغط على تشيك ابديت. هتظهر لنا الصفحة دي بتعرض لنا التحديثات الأخيرة للموبايل. أنا طبعا هختار أحدث إصدار اللي هو ده. هيدخلك بعد كده على صفحة التحميل اللي فيها بيانات الروم، زي موديل الجهاز وتاريخ إصدار الروم ونسخة الأندرويد. هندوس على فري داونلود. هتلاقي السوفت وير بدأ يتحمل. لكن في الفترة الأخيرة موقع سام موبايل ما بقاش بينزل التحديثات الأخيرة لمعظم الأجهزة، ده غير البطء الشديد في سيرفرات موقع سام موبايل. تاني طريقة تحمل بيها السوفت وير للموبايل هي من خلال تطبيق فريجا أو برنامج فريجا. هسيب لك الرابط بتاعه في صندوق الوصف. بعد ما تحمل البرنامج هتلاقي إن البرنامج بورتابل بالشكل ده، مش محتاج تثبيت. أول ما تفتح البرنامج هتلاقي طريقتين لتحميل الروم. أول طريقة هي على وضع المانيوال، وده الوضع الافتراضي بتاع البرنامج. بنكتب فيها موديل الجهاز هنا. بعد كده بنكتب السي اس سي بتاع الموبايل، ولازم هنا نكتب الاي ام اي اي بتاع الموبايل او السيريال نمبر، وده لتجنب تحميل سوفت وير مختلف عن موديل الجهاز وتجنب الاخطاء. بعد كده بنضغط شيك ابديت. البرنامج هيجيب لنا احدث سوفت وير للموبايل. هندوس على داونلود من هنا ونختار مكان التحميل. هيبدأ التحميل بعد كده على طول. وفي طريقة تانية وهي الأفضل والأسهل في البرنامج، وده عن طريق اختيار وضع الأوتو. هنيجي من هنا بدل ما هي مانيوال هنختار أوتو. بعد كده نوصل الموبايل بالكمبيوتر. البرنامج هيتعرف على موديل الجهاز وبياناته كلها لوحده. والطريقة دي طبعا أفضل لأنها بتجنبك أي خطأ ممكن يحصل أثناء تحميل السوفت وير. بعد كده ندوس على تشيك أبديت. البرنامج هيجيب لنا أحدث سوفت وير للموبايل. هندوس برضو على داونلود من هنا ونختار مكان التحميل، والتحميل هيبدأ على طول. بعد انتهاء تحميل السوفت وير هنيجي على الملف اللي حملناه هنلاقيه ملف واحد بالشكل ده. احنا لازم نفك عنه الضغط. بعد فك الضغط عن البرنامج هنلاقي ظهر لنا هنا 5 ملفات. هنتكلم عنهم بعد ما نحمل برنامج الاودن اللي هنثبت بيه السوفت وير اللي حملناه على الموبايل. بعد تحميل السوفت وير او الروم بتاع الموبايل هنحمل البرنامج اللي هنستخدمه في تثبيت السوفت وير على الموبايل، وهو برنامج الاوديو. وافضل مصدر نحمل منه برنامج الاوديو هو موقع سام موبايل اللي اتكلمنا عنه من شويه. من نفس الصفحه بتاعه تحميل السوفت وير هننزل لتحت شويه كده، هنلاقي رابط مباشر لتحميل برنامج الاوديو. هنضغط عليه علشان نحمل منه برنامج الاوديو، وهيبدا البرنامج في التحميل. وبكده نبقى حملنا كل اللي احنا عايزينه لتثبيت السوفت وير على الموبايل. وعلشان تثبت السوفت وير على الموبايل لازم ندخل الأول على وضع الداونلود مود. لو ما تعرفش تدخل على الداونلود مود كنت عملت فيديو على القناة بنشرح فيه ازاي نقدر ندخل على الداونلود مود لكل أجهزة سامسونج. هيظهر لك في الآي اللي هنا، وهسيب لك رابط للفيديو في صندوق الوصف. بعد الدخول على الداونلود مود هنفتح برنامج الأودن ونوصل الموبايل بالكمبيوتر. أول ما نوصل الموبايل على الكمبيوتر والبرنامج يتعرف على الموبايل هنلاقي العلامة دي بقى لونها أزرق. بعد كده هنبدأ بتحميل ملفات السوفت وير على البرنامج. هنيجي هنا في الخانة اللي مكتوب فيها BL وهنعمل فتح للفولدر اللي فكينا الضغط عنه بتاع السوفت وير. هنلاقي هنا ملف أوله BL، هنضغط عليه دبل كليك أو أوبن. بعد كده ال AB ونروح للملف اللي أوله AB بالشكل ده. بعد كده هنضغط على CD
ونختار الملف اللي أوله CB، ونيجي عند اختيار الCSC. هنلاقي في الفولدر اللي فكينا عنه الضغط ملفين باسم CSC، واحد باسم CSC دايركت والتاني مكتوب عليه هوم CSC. الملفين دول الفرق بينهم إن الملف الأولاني اللي مكتوب فيه CSC دايركت أو مباشرة، ده لما تختاره مش هيعمل فورمات للموبايل. إنما أنت لو اخترت الملف اللي مكتوب عليه هوم CSC، ده ملف مظبوط، ولكن لو اخترته في تثبيت السوفت وير على الأودن هيقوم بعمل فورمات للموبايل. لازم ناخد بالنا قوي من النقطة دي، لأن أنت لو اخترت الملف بتاع هوم CSC موبايلك هيتفرمت. انما لو انت بتحمل السوفت وير وبتعمل ابجريد من نسخه لنسخه، لو مش عايز الموبايل يتفرمت بتختار ملف CSC دايركت، مش هتختار هوم CSC. بعد كده هندوس ستارت، هنلاقي عمليه التثبيت بتتم، وبيبدا يظهر لنا على الموبايل زي ما احنا شايفين مراحل تطور التثبيت. هنلاقي على الموبايل ظهر لنا شريط زي شريط التمرير كده، بيظهر لنا مرحله تقدم تثبيت السوفت وير. موضوع تثبيت السوفت وير ده بياخد وقت طويل، ممكن يوصل ل10 دقايق. لازم تكون صبور وتطول بالك وتستنى لحد اما السوفت وير بالكامل ينزل، وهيظهر لنا العلامة دي زي ما احنا شايفين. لما تظهر لك كلمة باص اللي باللون الأخضر دي، ده معناه إن عملية تثبيت الروم اكتملت. ولما نبص للموبايل هنلاقيه بيعمل عملية ريستارت ويدخل على السوفت وير أو الأندرويد بتاعه، ويبقى الحمد لله تم عملية التثبيت بنجاح. ده كان فيديو النهاردة، أتمنى يكون الفيديو مفيد. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير لأصدقائك، وما تنساش برضو تشترك في القناة لو ما كنتش مشترك. ولو عندك أي استفسار يا ريت تكتبه لي في التعليقات. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.